لا، اخيرا الفيلم بدأ. ايه؟ اعلان تاني؟ هو الفيلم لحق؟ لا، مال اليوتيوب؟ ايه؟ اعلان برضو؟ لا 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 لا، كده كتير. طب والله فكرة، ليه لا؟ معكم محمد العزبي من بره الاستوديو. ركزت إعلانات شركات الاتصالات السنة دي على فكرة المسافات والتباعد الاجتماعي اللي عايشينه، وإن الشركات دي هي اللي هتقدر تقربنا من بعض من خلال خدماتها، وقدموا لنا أفكارهم بشكل يبين جمال العلاقات الأسرية والاجتماعية زي لمة العيلة والأصحاب. في الحقيقة أغاني الإعلانات في رمضان السنة دي كانت كتير، بس كان لازم اختار إعلانين بس عشان ما أتأخرش عليكم أكتر من كده. لو أنت أول مرة تشوفنا على القناة لازم تعمل لايك وشير وسبسكرايب، ويلا ندخل في الحلقة على طول ونبدأ نفكك أول أغنية معانا. أول أغنية معانا النهاردة هي أغنية عزوتنا ملايين. الأغنية من كلمات عبد الحميد الحباك وألحان إيهاب عبد الواحد وتوزيع أحمد طارق يحيى، وطبعا غناء شيرين. الأغنية بتبدأ بإنترو بإيقاع مقسوم على الجيتار، ومعاها الأكورديون اللي بيقول تيمة صغيرة من السولو وبيسلم بيها للفيرس، وهنا يبدأ إيقاع مقسوم على الطبلة بشكل إيقاع مش مليان. والطريقة دي هتلاقيها كتير في الانترو لأغلب أغاني المقسوم. ومع الإيقاع يظهر البيس جيتار علشان يملأ أرضية الإيقاع ويديله لحن، وكمان بيرد الأكورديون على الغنى بردود بسيطة وشيك، وتدخل الوتريات بلحن مختلف بنغمات طويلة بشكل يخدم التوزيع. ونروح بقى للكورس، واللي من بدايته الإيقاع بيبقى ريتشي أكتر، وده اللي هتحس بيه مع ظهور آلات زي الدفوف والكيك ومعهم الكلاب. والغنى هنا بيكون عبارة عن صوت المطرب متسجل أكتر من مرة علشان يديلك إحساس إنه كورال. دول مش بنات، دول أمي بس مكررين صوتهم. في الكورس هتلاقي حوار ما بين الغنى والوتريات، وده بيدينا تداخل صوت ممتع جدا. وبعد ما الكورس خلص نتكلم عن ميوزك سولو، واللي بيكون فيها الحوار ما بين الأكورديون والوتريات. ولما نرجع للفيرس هنلاقي الإيقاعات رجعت أهدى تاني، كمان هتلاقي الردود اللي بيقولها الجيتار ومن بعض الأكورديون والوتريات بتسلم بعضها بشكل زيادة. وأخيرا إعادة الكورس، وبيكون فيها التفاعل أكبر بين الآلات وبعضها. كمان هتلاقي الأكورديون بيقول ريفليكشن ما كانش موجود في الكورس الأول. بالنسبة لي الأغنية كانت مبهجة ولحنها خفيف ومفيش فيها أفكار كتير،
وده مناسب جدا لكونها أغنية إعلان، واللي مهم تكون سهلة الحفظ علشان تعلق أكتر مع الناس. دايما بسأل نفسي ليه نوعية الأغاني اللي بتتكلم عن الفرحة بلمة العيلة ملهاش مكان طول السنة غير في رمضان؟ هي العيلة مش بتتلم اللي على السفرة بس؟ وبعدين طالما الأغاني دي لما بتنزل بيبقى لها شعبية كبيرة، يبقى ليه بنقلل منها؟ الحاجة الوحيدة اللي تعبتني في الأغنية هي سرعتها، بجد الإيقاع سريع جدا، ولو كان بس أبطأ شوية أكيد كان هيفرق أكتر مع الغنى. استنى بس، رايح فين؟ احنا لسه مكملين مع بعض، ودلوقتي هنروح للأغنية التانية. انتظر، فلديك عدة رسائل من متابعين، هل يمكنك الرد عليها قبل البدء في الأغنية الأخرى؟ مفيش مشكلة، ابعتهم لي على الاستوديو. جاري التنفيذ. أيوة هو ده الكلام، شوية تشجيع بقى. انا سمعت التتر ده قبل كده. التتر ده مسروق، ما تعرفش ان يا دكتور مسروق. وصلني أكتر من تعليق على الحلقة اللي فاتت، ووعدت أصحاب التعليقات إني هعرض وجهة نظرهم وهناقشها. من السعودية أحمد عبد الوهاب رأيه إن موسيقى المسلسل مسروقة من فيلم إبمان. أمادو أحمد شايف إن موسيقى المسلسل مسروقة من مقدمة المصارع ناكامورا. طارق عبد الله شايف إن المزيكا مسروقة من فيلم ريزيدنت ايفل افتر لايف. ومن تونس مرمر القدري بتقول ما تيجوا نسمع هي قالت إيه. الموسيقى الآسيوية التي اقتبس منها هشام الخرمة جينيريك النهاية اسمها بالضبط المايسترو. لماذا هذه الموسيقى بالذات؟ أظن أن الرابط هو جينيريك المسلسل التونسي المايسترو. مبدئيا أنا مش جاي أدافع عن هشام خرمة، لكن مش ملاحظين حاجة؟ في كم مزيكا قلته من المين ثيم مسروق منها، مش ممكن يكون ده لوحده رد كافي، لأنه على كده كلهم بقى سارقين من بعض. طيب أنا حابب أوضح كم نقطة. أول حاجة، تيمة المسلسل جملة بسيطة من 9 نغمات، ومفيش فيها تفاصيل كتير تخلي مقارنتها بأعمال تانية شيء صعب. بالعكس سهل جدا تلاقي أغاني كتير فيها تيمة شبه دي. ده انت لو بتسمع مزيكا من القرن 18 لموتسارت ومؤلفين تانيين غيره، وارد جدا تلاقي تيمات لأغاني انت عارفها في المزيكا بتاعتهم. وهنروح بعيد ليه؟ لما ألفت موسيقى بره الاستوديو واللي بتشتغل في أول كل حلقة، كنت بروح للقريبين مني أطلب منهم يسمعوا المزيكا ويقولوا لي رأيهم، هل التيمة بتاعتها شبه حاجة يعرفوها ولا لأ؟ آخر حاجة، ودي قناعتي أنا الشخصية، الموسيقى لا يعاد اختراعها. الموسيقى عبارة عن جمل وأفكار بتتركب وتتشكل بكذا طريقة علشان تديلك كل مرة تجربة مختلفة، حاجة كده زي المكعبات. أفكار أي مؤلف بتتكون نتيجة خبرته وعدد الجمل اللي قراها أو سمعها على مدار حياته. طب تخيل كده، ينفع واحد عمره ما سمع مزيكا يشتغل مؤلف؟ طبعا ده ما ينفيش إن في ألحان وموسيقى بتتسرق من بابها. أنا مش جاي أقول إن السرقة ما بتحصلش، بس اللي أقصده إن في فرق ما بين السرقة وأصالة الفكرة. وبعدين تعالوا هنا، انتوا سايبين الحلقة بكل اللي حصل فيها ومركزين مع نظريات المؤامرة. كل اللي بحاول أعمله إن أخليك تعرف تسمع المزيكا بشكل مختلف، لكن تقول لي المزيكا مسروقة واخد بالي؟ طب قول لي اخد بالي اعمل ايه وانا هعمله؟ اروح ابلغ عنهم؟ اتمنى ان يكون ردي مرضي للسبسكرايبرز اللي طلبوا مني اقول وجهة نظري. تاني اغنية معانا النهاردة هي اغنية سنة الحياة، واللي من كلمات ايمن بهجت قمر والحان محمود العسيلي وتوزيع علي فتح الله، وطبعا غناء حسين الجسمي. الاغنية برضه في مقام الكورد وبرضه بفورم فيرس كوردز، لكن هل ده معناه ان الاغنيتين شبه بعض؟ بالعكس، الاغنية هنا مش اخدة الطابع العربي اللي كان عليه اعلان فودافون. اغنية اورنج بطابع موسيقى الاي دي ام، مش عايز اقولك انها سب جونرا من جونرا اسمها هاوس. لو تهت مني باختصار كده، هي نوع فرعي من انواع الموسيقى الالكترونية. بتبدأ الاغنية بالفيرس واللي متقسم ل4 افكار بيزيد فيهم التفاعل فكرة بعد فكرة. اول فكرة بتبدأ بايقاع منغم بلاكي ساوند وبتلعبه آلة موسيقية اسمها السينسايدر، وده بيفضل مكمل معانا طول الاغنية. ومعاه الدرام ماشين اللي هتسمع منه صوت معدني اسمه الهاي هات. وفي الفكرة التانية هتسمع صوت تاني من الدرام ماشين اسمه البيس درام او الكيك، وده بيدي باور للاغنية. تشتغل معاه جملة بلاك تانية علشان تزود زخرفة الايقاع. ولما نروح للفكرة التالتة بتدخل اخر الاصوات اللي بتكمل الشكل الايقاعي، وهي السنير درام والسناب، ومعاه آلة الفلامينكو جيتار واللي بتلعب ايقاع اسمه رومبا بس بصوت مش عالي، في نفس الوقت اللي بتظهر فيه مجموعة الوتريات عشان تقول نغمات ممتدة.
وفي الفكرة الرابعة والأخيرة بيوصل الفيرس لأكبر شكل من التفاعل علشان يمهد للكورس، وهنا الوتريات صوتها بيكون أقوى لأنهم بيعزفوا مجموعة نغمات في نفس الوقت. ومع نهاية الفيرس وبداية الكورس بتقف أغلب الآلات وتدي فرصة للمطرب إنه ينفرد بصوت، وده بيدي إحساس بالكونتراست وبيخلينا نتوقع إن الكورس هيبقى هادي. فهنلاقي إن اللي بيستمر مع الغنى صوت الباص واللي مصنوع من آلة السينسايزر واللي تقدر تعتبره أول الخيط للكورس. وتعالوا بقى نتكلم عن الكورس نفسه واللي هيتحقق في توقعنا إنه هيبقى هادي. فهنلاقي الموزع استبدل خامة الكيك والسنير اللي كانت في الفيرس بخامات تانية أقوى. مش بس كده، غير كمان الزخرفة اللي بتتعمل بالإيد، فاستبدل السناب بالكلاب. سناب كلاب والله إني أحمد شوقي. ومعاهم آلة التامبرينو واللي دورها تزخرف في الإيقاع بصوت معدني. في الكورس بتظهر آلات جديدة ما كانتش موجودة في الفيرس زي الإلكتريك جيتار واللي بيزود من توافق الأصوات. ونروح للفيرس التاني واللي بتهدى فيه الآلات الإيقاعية وبيغني مع مطرب آلات شرقية زي العود والناي. ونوصل لإعادة الكورس واللي هسيبكم تستمتعوا بتفاصيله وتقولي تحت في الكومنتس ايه اللي لقيتوه اتغير عن الكورس أول مرة. وزي ما أخدت بالك إن الأغنيتين اللي اتكلمنا عنهم النهاردة مشتركين في نفس المقام وفي نفس الفورم، لكن المزيكا فرضت على كل واحد منهم شكل مختلف. هي المزيكا فرضت لكن أنا مش هفرض عليك أبدا تنزل تعمل لايك وسبسكرايب، أنت أكيد هتنزل تعمل ده لوحدك. صحيح، وعرفني في الكومنتس إنك من السبسكرايبرز اللي وصلوا في الفيديو لحد هنا. سلام.